السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على حبيبنا محمد. كديرين اخواتي؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير. كيف ما عودتكم دائما وصفات سهلين وبساط. مرحبا بكم في قناة ام حنين، وشكرا لجميع كنشكر جميع الاخوان والاخوات اللي كيكتبوا لي تعاليق زوينين، كيشجعوني. جزاكم الله خير الجزاء. كيف ما عودتكم دائما وصفات سهلين وبساط. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الوصفه ديال السعال. كتخص هاد الجو اللي حنا فيه ديال الشتاء والبرد. الوصفه ما نطولش عليكم. الوصفه كنحتاج المقادير اللي كنحتاجو فيها جوج ديال المكونات. كنحتاجو اللفت، هاد اللفت اللي النص ديالو غوز والنص ديالو بيض، ولا اللفت الابيض اللي بيض سامبل. وكنحتاج معلقه كبيره ديال السنيده. بهاد جوج ديال المكونات كنصايبوا واحد السيرو. غنوريكم جوج ديال الطرق. كنقشروا هاد اللفت، كنقسموه على جوج. غنوريكم الطريقه بجوج، غنوريكم الطرق بجوج. الطريقه الاولى كنقشر اللفت، كنقشرو كله، كنحكو في الحكاكه. بعد ما قشرته كنجيب واحد الحكاكه وتنحك اللفت في الجهه الرقيقه باش يطلق لينا الماء. نغدي ندير شويه منها. صافي ملي كنحكوها بحال هكا كنديرها في واحد الطبيصيل غارق ولا زلافه. كنضيف لها ديك المعلقه ديال السنيده. وكنخليوها كنرقدوها لمده 3 سوايع 4. من يستحسن نخليوها تبات مرقده. ملي كترقد كتطلق لينا اللفت، كيطلق لينا العصاره ديالو، كتولي على شكل سيرو. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه نفس اللفت كنجيبو كنخويه من الداخل بحال هكا، كنديرو فيه واحد الحفيره لداخل. هاد اللفت زوين وعنده منافع كثيره، زوين حتى للبشره. هاد الحفيره كنعمروها بالسنيده. هاد الحفيره كنعمروها بالسنيده. وكنغطيوه
ونخليوه حتى هو بحال كيختمر، كنخليوه يبات ليله، كنغطيوه نديروه فشي سوبيره نسدو عليها ونخليوها تبات ليله. هاد الوصفات بجوج زوينين للسعال، زوينين للبرد، زوينين الوليدات الصغار الكبار، اي واحد ممكن يستعملهم. غنخليهم حتى كيطلقوا داك السيرو ونكمل معاكم. كنديرهم فواحد الصبيره بحال هكا، تنسد عليهم وتنخليهم يباتوا ليله حتى الصباح، وكيصبحوا طالقين داك السيرو اللي حنا محتاجين. بالنسبه لهاد اللفت اللي حكيت خليته بات ليله كامله، طلق لينا الماء. هذا هو اللي كنستعملو، هاد الماء بحال السيرو، بات ليله كامله. وهذا اللي درت في حفره في القلب ديال اللفت حتى هي خليتها باتت، عطاتنا هاد السيرو. هذا هو السيرو اللي كنستعملو. البنات اللفت فاش درت السنيده في القلب ديال اللفت، ها هي دابا عطاتنا واحد الماء بحال السيرو. هاد السيرو، هاد الماء هو اللي كنشربو الوليدات ولا الكبار على الكحبه، على تنقيه الصدر، بحال السيرو. هذا راه زوين يشربو الانسان بالليل وينعس. هذا الماء ديال اللفت اللي حفرنا من الداخل. وهذا هو اللفت اللي حكيت درت عليه تا هو معلقه ديال السنيده تا هو، وطلق لينا الماء بحال السيرو. تا هو هذا السيرو هو اللي كنستعملو. كنصفيوه هكا، كنصفيوه في واحد الزلافه، كنعصروه. هاد الوصفه راه زوينه. وكنشربوا هاد العصير ديال الخيز ديال، وكنستعملوا هاد الماء ديال اللفت مع السنيده، كنشربوه بالليل وكنعسو. كنديروا هاد العمليه مره جوج في السيمانه، كتعطي نتيجه زوينه. كنتمنى تجربوا هاد الوصفه وتعجبكم وتلقاو عليها ان شاء الله استحسان. تعملوا لايك وبارطاج القناه، وجزاكم الله خير الجزاء. الى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله.